شربتي؟ شرب الماء. دروك ماكياج ولا واش بنت لك ما دايراش ماكياج؟ لا حيت انت غدوزي هكا هكا. على هكا ما عجبكش؟ عافاك راه وجهها مخسر خصنا نقادو شويه. انت اللي مخسر قالها وجهها مخسر. واه هكا تنديرو واش حماقيتي؟ لا غير الصوره ديالك مع الجمهور. انا بالماكياج ولا بلا ماكياج زينه. لا لا زينه زادها نور الحمام. انت تهضر معايا هكا قدام الناس واش حماقيتي؟ لا ما كنصوروش. قدام الناس اصاحبي شوف شحال الناس كاع جينا واش حماقيتي؟ غير هضري راه ما كيفهموناش حنا مغاربه. واخا ما تيفهموناش قالها المغاربه. المغاربه ولاو مفهومين في العالم. واش بغيتي تبوزاي عليا هنا؟ اش بغيتي تبوزاي عليك واش حماقيتي اصاحبي؟ درتي فيها فنانه معروفه؟ هاد الهضره ما تتقالش اصاحبي. قالها درتي فيها فنانه معروفه. كون ما كانتش معروفه ما غاديش يجيبوا لي هنا خاصرين عليا زباله الفلوس وخاصرين عليا الطياره فرست كلاس تهضر معايا بهاد الهضره هادي. واش حماقيتي؟ انا ولد البلاد. ولد البلاد احترم راسك اصاحبي. انتي دابا غتدوزي بهذا الشكل هذا؟ واش بهاد الهضره تيقولها الناس في البرنامج اصاحبي؟ ما تيفهموش. واخا ما يفهموش اصاحبي واش جلتي راه ما تعصبنيش الله يرحم لك الوالدين. ما تعصبنيش اصاحبي الله يرحم لك الوالدين. غير نتفق معك على واحد القضيه. نافقيني ونافقك. كيفاش نافق؟ ديري براسك كتعرفيني وانا غندير براسك كنعرفك. الله يجازيك بخير. واش حماقيتي اصاحبي؟ نقول لك واحد القضيه. انا غادي نقدمك ياك. غادي تقدمني؟ ايوا غادي نقدمك. ملي تسمعي سميتك غادي تخرجي باش تغني. فين نمشي؟ يلا غبري. لو سمحت يا مستر حكيم ممكن نبدا الحلقه؟ راه قسما بالله لا غتشعل لي البوله الحمراء قسما بالله. انا تنقولها لك وزيد نبداو. ما تخسريش عافاك الهضره. وانا تنقول لك راه عيقتي عليا بزاف والله الا بسلتي. انا نخدمك وغبري. فين غادي فين غادي تغبري كمارتك باش انا نقول لك ومن بعد باني. الله يهديك. انا غير كتخوني اللغه راه شحال هذه ما هضرت بالدارجه. لقيت راحتي انا معبت البلاد. غير انت غبري كمارتك غير تسمعي سميتك وخرجي. اود البلاد راه حشومه هادشي قدام الناس والله الا حشومه بالله. انت مغربي ولا مغربيه والناس بنا نضحكوا فينا الناس اصاحبي حشومه. سمحي لي كتخونني اللغه. لا ماشي تتخونك اللغه تيخونوك شي حوايج اخرين اصاحبي. شنو هما؟ بغيتي تحيدي البلغه؟ لا غادي نحيد دابا نقولها لك. مرحبا بكم معنا في حلقه جديده من حلقات برنامج الليله. الليله معنا النجمه المغربيه شيماء عبد العزيز. عقلي اللي كان فيك سرح من باله محاك. اللي شفت انا منك والله ما قليل. سقيك الفرحة وانت تسقيني الويل. طريقك ملهيه بوحدك كاملو. قلبك قول لي نيهبلني ما نهبلو. حضرتك ما بتغنيش ليه؟ حضرتي يمكن اليوم يمكن تفهمني صح؟ اسمحوا لي تدخلها اللغه. عاوزه تقولي لي انا اقول له. لا انا بغيت نسبك اصاحبي. ماشي ما قاعد تدي لي بحال هكا واش حماقيتي؟ حنا قاعدين هنا في عرس.